كسر عنق مشط اليد الخامس أو كسر الملاكم. تربط أمشاط يدك عظام الأصابع بعظام الرسغ. هناك 5 أمشاط، مشط واحد لربط كل إصبع بالمعصم. يتمفصل رأس المشط مع سلامية الإصبع. جسم المشط هو الجزء الطويل النحيل من العظم. العنق هو الجزء الذي يربط الجسم بالرأس، أما قاعدة المشط فهي الجزء الذي يتمفصل مع عظام الرسغ. كسر الملاكم هو كسر في عنق عظم المشط الخامس في اليد. جاءت التسمية لأن هذه الإصابة شائعة عند الملاكمين عديمي الخبرة. هناك أوتار مسنية على الجانب الراحي للمشط تعمل على عطف وثني الأصابع، وتوجد أوتار باسطة على الجزء الظهري للمشط تعمل على بسط أو تقويم الأصابع. بين الأمشاط توجد عضلات داخلية صغيرة ترتكز على قاعدة السلامية القريبة للإصبع وتساعد في التحكم بحركات الإصبع الدقيقة. عند حدوث الكسر تعمل عضلات الأصابع والعضلات الداخلية معا على ثني رأس المشط راحيا، وبالتالي يحدث التزوي الظهري لبرة الكسر. الأسباب: يحدث كسر الملاكم بشكل شائع عندما تلكم سطحا صلبا أو شخصا آخرا بقبضتك المغلقة. يمكن أن يحدث أيضا عندما تحاول تفادي السقوط على الأرض وقبضتك مغلقة، أو عن طريق الرد المباشر على يديك. الأعراض النموذجية لكسر الملاكم هي الألم والإيلام في اليد عند المشط المكسور. قد تشعر أيضا بألم عند تحريك يدك أو إصبعك. عندما ينكسر المشط قد تشعر بطقطقة أو فرقعة. قد تنتفخ يدك أو يتغير لونها أو تظهر كدمات حول بؤرة الكسر. قد يكون لديك أيضا بعض التشوه الشكلي في المشط المكسور، وقد تلاحظ حركة في بؤرة الكسر. عند عمل القبضة قد يبدو الإصبع المصاب مائلا وقد ينحني باتجاه الإبهام أكثر من الطبيعي. تعرف هذه الحالة بالتبدل الدوراني. التشخيص: سيسألك طبيبك عن أعراضك وكيف أصبت يدك وسوابقك المرضية. سيفحص يدك فحصا سريريا دقيقا. إحدى النقاط المهمة في الفحص السريري هو ما إذا كان هناك تشوه دوراني أو لا. يمكن التحقق من ذلك عبر الطلب منك إجراء القبضة. في الحالة الطبيعية يجب أن تصطف الأصابع بانتظام وتكون متوازية. إذا كان الإصبع الخاص بالمشط المكسور لا يصطف بشكل صحيح مع الأصابع المحيطة، فمن المرجح وجود دوران في بؤرة الكسر. عند حدوث هذا الدوران غالبا ما يكون الإصبع المصاب متقاطعا أسفل الإصبع المجاور أو فوقه. يمكن للأشعة السينية البسيطة لليد أن تؤكد حدوث كسر الملاكم. عادة ما تطلب 3 وضعيات مختلفة للأشعة السينية: أمامية، خلفية، جانبية، ومائلة. إجراء صور من زوايا مختلفة يسهل على الطبيب تقييم الكسر بشكل أفضل. العلاج: في الغالبية العظمى من الحالات لا يوجد تشوه كبير في بؤرة الكسر. بكل الأحوال يمكن قبول درجات كبيرة من التشوه في الإصبع الصغير دون الحاجة إلى جراحة، لأن هذا الإصبع لديه قدرة تعويضية كبيرة في مجال الحركة. عادة ما يتم تحمل تزوي حوالي 45 درجة في الإصبع الصغير. يجب استخدام ميزابة جبسية زندية لتثبيت المشط الرابع والخامس ومنع الحركة في بؤرة الكسر، مع ترك الإبهام والسبابة والوسطى حرة. عادة ما تكون أطراف الأصابع خارج الجبيرة وتترك حرة للسماح لها ببعض الحركة وتجنب اليبوسة. يتم وضع الجبيرة في الوضعية الوظيفية لليد. بسط خفيف على مستوى المعصم، من 70 إلى 90 درجة ثانية عند المفصل المشطي السلامي، وثني بسيط في المفاصل بين السلامية القريبة والبعيدة. يمكنك تناول مضادات الالتهاب اللاستيروئيدية NSAIDs. أخبر طبيبك قبل استخدام هذه الأدوية إذا كنت تعاني من أمراض القلب أو ارتفاع ضغط الدم أو أمراض الكلى، أو كنت تعاني من قرحة في المعدة أو ربو. عموما بمجرد أن تثبت العظم المكسور وتتوقف عن التحريك ستشعر بتحسن الألم. يتم أخذ الصور الشعاعية بشكل دوري كل بضعة أسابيع للتأكد أن الكسر يحافظ على وضعيته الصحيحة ويندمل بشكل صحيح. في معظم الحالات يندمل كسر المشط جيدا ويستغرق من 6 إلى 8 أسابيع. يبطئ التدخين اندمال الكسور ويمكن أن يمنع الاندمال عند بعض الأشخاص. سيساعدك الإقلاع عن التدخين أثناء مرحلة الاندمال في الحصول على أفضل النتائج. التثبيت الجراحي ضروري لكسور الملاكم عند وجود درجة كبيرة من التزوي أكثر من 45 درجة.
أو انزياح وعدم تماس في موقع الكسر، وإذا كان العظم المكسور يبرز من الجلد، أو إذا كان هناك كسور متعددة. وفي حالات التبدل الدوراني، فمن غير المسموح قبول أي درجة دوران، لأن هذا التشوه لا يمكن تحمله حتى بعد اندمال الكسر. تستخدم الجراحة أيضا للأشخاص الذين يستخدمون أيديهم لمهارات حركية دقيقة كالعزف على البيانو. في بعض الأحيان يمكن محاولة رد الكسر بشكل مغلق بدون جراحة. في حال نجاح ذلك، يمكن علاج المريض باستخدام الجبيرة كما سبق ذكره. بعد علاج الكسر بطريقة جراحية أو غير جراحية، ستحتاج إلى العلاج الطبيعي لاستعادة الاستخدام الكامل ليدك، وستقوم بإجراء تمارين منزلية لاستعادة القوة ومجال الحركة. التوقيت الدقيق لعودة الرياضي إلى رياضته والعامل إلى عمله يعتمد على طبيعة الرياضة والعمل، وعلى شدة الكسر ومدى اندماله وثباته. اتبع تعليمات طبيبك بهذا الخصوص. يمكن أن يؤدي كسر الملاكم غير المعالج إلى ضعف في قدرتك على الإمساك، وتحدد مجال حركة الإصبع، وإصبع غير طبيعي المظهر، لكن مع العلاج عادة ما تكون هذه المشاكل بسيطة، هذا إن حدثت أصلاً.